نغرفها تاع الخميرة، نغرفها تاع السكر، تخلطيهم باش تزيدي الملح، تزيدي نغرف زدنا مغرفة صغيرة تاع الملح، ونزيدو 2 مغارف تاع الزيت، ولا عندك ياغورت ناتور ولا رايق ولا ما عندك ديري نزيد نص كاس تاع حليب دافي، خلطيها بالمقادير، دخلي كاع داك الحليب هاديك الخميرة السكر الملح هكذا، ومن بعد تطميها بالماء دافي، دوك ديري تستعملي يدك، دوك طميها بالماء دافي، هاهي حتى تولي عجينة تكون تلتصق، هكذاك زيدي الماء وتولي عجينة، ما ديريهاش عجينة يابسة، تجي تلتصق. شوية الزيت باش ما تلصقش في يدك تجيها عجينة. نبدا ندير شويه زيت من الفوق باش تجي كطبق. هاي ديري شويه زيت هنايا باش كي تمحيها تجيك ساهله هكا، وتخليها تخمر، تغطيها من الفوق كاش بابيي، هاي هكذا، تحطيها في مكان ساخن تخليها تخمر، حتى توجدي التكتوكه تاعها، دي التكتوكه تاع بيتزا كوفير، هكذا ديري كلش على ضربه، تقطعي هكذا فلفل حلو طوماطيش، تغطيهم تخليهم يطيبوا، البصل هذاك مع الفلفل ديروا لي زيبيس، من بعد تشوفوني لي زيبيس واش ندير شوفي هذه تكتوكه تاع البيتزا وجدتها، تقطعي هكذا فلفل حلو البصل ديريهم حتى يدبلوا كامل، بعد ديريهم طوماطيش تاع حبات حتى يدبل كاع داك البصل هذاك الفلفل الحلو، زيدي لها طوماطيش تاع حب، فلفل الكحل، زيدي فلفل عكري، الفلفل العكري، زيدي لها شويه تاع كركم، شو كركم مليح للصحه، تخليه هكذا يطيب هذاك البصل، هذيك التكتوكه هذيك تغطيها تخليها طيب. بعد ما خمرت العجينه هذيك تصيبها الخميره تاعها ديري هكذا،
ندير هكذا. ندير العجينة على كمية هاي. خلي العجينة الأولى خليها دقيقة هكذا. هكذا تفرشيها ديالها. ديرها شوية هكذا. ديري هكذا ندير صرغي التكتوكة هذيك الخبزة الأولى اللي حليتيها، تمشيها كامل هكذا. نديرها هكذا من الشوط، نديرها كاع هكذا من الفوق باش تجيك بنينة لداخل. هكذا دوكا تحلي العجينة الثانية. ديري العجينة الثانية تحليها كيما الأولى، ولا شديها تصفي هكذا. ديري شوية فرينة في العود باش العجينة تجي تلتصق باش تجي طرية هكذا، باش ما تلصقلكش هنايا. تحليها كيما العجينة الأولى باش تغطي هذيك التكتوكة. لازم تجي رقيقة. العجينة باش تطيب لك الداخل هكذا رقيقة. خد العجينة هذيك الأولى العود هكذا، غطي العجينة الأولى. بديتي تديريها غطيتيها هذيك التكتوكة هكذا. هايليك هايليك ديري كاع هكذا العطاش ما تحلكش هكذا هكذا. هكذا باش تضمني متحلكش هاد التكتوكة هذيك. تحكمي صلصة بيضاء، ديريها شوية ملح وتخلطيها هكذا. ديريها فوق الخبزة هكذا، دهنيها كاع هكذا.
زيدي ديرها من فوق هكذا شويه الجلال. تشبحيها بالزيتون، ديري هكذا وحده هنا، وحده خضراء، وحده كحله، وديريها خطوط بالموس، ديري خطوط برك بالموس هكذايا هكذا، زيدي هكذا. تخمم شويه برك، زيد تسخني الكوشه. دوكا تشعلي الكوشه تسخن، هكذا تشعليها وتنقصيها. اذا كي درنا لها الجون دوف، درنا جوج الجلان، زيتونه كذا تشبحي بها، خليها ترتاح ربع ساعه، تكون سخنت الكوشه وديريها طيب. ربع ساعه هاي سخنت الكوشه، ديرها طيب. نقصوا الفرن.